به خدا جهنمم جایی واسه تو نداره، حیف آتیش که بخواد روی سر تو ببره. حرف من همینه که برو پی کار خودت، هرچی درد و غم و غصه است همگی مال خوده. به خدا. شادكم خيركم حمودي. شباب، اليوم شرحنا تنزيل افضل نسخة WeChat على شكل بناتي. طبعا بيحتاج مشغلين، مشغلات هم ما ياخذون شيء من الذاكرة او شيء، مجرد بس مشغلات تحب تحذفين متكمل، واذا تحب لا عادي. بالنسبة لمشغلات TV افضل تتركين، لان حنزل شغلات على ال TV مثل ويتشاتات الاحمر والاسود كلش حلوات، فخلوهن. هسه شباب، هذا البرنامج اول ما تدخلون عليه راح يطلع لكم شفرة، انتبهوا ويا خطوة خطوة، يعني ما يحتاج شيء سهل. راح يطلع لكم هاي النافذة، فانتم اول شيء نروح على المشغلات، نخرج. هذا المشغلات، نروح على اول مشغل، انتبهوا عليه، هذا اول مشغل، شوفوا الكتابة مالته بس حرفين بالصيني، هنا ثلاث احرف. نروح على هذا اول واحد. شباب تكتبون هذا الرقم مثل ما جاي تشوفون، هذا الرقم نكتبه 8592020، تنطي نسخ، لكن هالعلامة تم النسخ. شو نسوي؟ نروح على المشغل الثاني. هذا المشغل الثاني. نخلي أول واحد هذا نعطي نسخ، هنا بتضغط على هاي الكلمة، هنا بنضغط على هاي اللي طلعناها بالإنجليزي تنطي نسخ. هسه شو تسوي؟ ترجعون على نفس المشغل الأول. تضغطون هاي الكلمة تنطونها يمين، هسه انفتح. شو يسوي شباب؟ نروح على الويتشات، هذا الويتشات. تضغطون على أول كلمة باليسار راح يقول لك تم النسخ، هاي تم النسخ. شو تسوي؟ تروحون على الويتشات الأول، العفو المشغل الأول، هذا مو فتحناه هسه. تضغطون هالخيار تنطونه نسخ، انه ثاني كلمة راح ينسخ هذا الكود. نرجع للويتشات، ما اخذت من الوقت. تضغطون هالكود نسخ، وهاي الكلمة يمين، هسه انفتح عندكم شباب. هسه شباب شو نسوي؟ ندخل على النسخة نتأكد من عندها شنو. الدخول أول ما أعرف. هاي شباب النسخة كلش حلوة وعلى شكل بناتية. وهسه شباب، ان شاء الله تنال اعجابكم النسخة. وهاي النسخة مثل ما جاي تشوفون، المعرف والمنشورات واللايكات والصور وكل شيء، يعني بيها ميزات كلش حلوة، وان شاء الله تنال اعجابكم.